الثقة في النفس هي بنادم إلا ظلمني غادي نظلمو، لأن اللي كيظلم بنادم تيتظلم، هادشي اللي كاين. اسباب ديال الثقه كيكون واحد المجهود بدوي، كيكون بزاف ديال الحوايج. فاش غيطيحوا لي الفلوس غنفقد الثقة في النفس ديالي. بيان سور غادي يعني الشيء راه معقول، هادشي راه دولي جينا الشيء راه بيان سور هادشي هذا. صافي السلام عليكم، اش غنكمل؟ صافي الثقة في النفس هي اللي لقيت هذيك 20 درهم اللي طاحت، عاوتاني الثقة في النفس غترجع عاوتاني، غنولي عاوتاني شي حاجة قبيح، سبيدر مان قبيح. النفس، الثقة في النفس هي كلش. هي بحالاش الثقة في النفس؟ هي انني خرج دابا في 6 ديال الصباح كنقلب على عمل هنايا في كازا، انا ولد فاس وانا مازال تنشيرشي وغنبقى تنقلب ان شاء الله تنلقى الخدمه، وهذه هي الثقة في النفس. مرحبا بكم في لقاء جديد واللي الموضوع ديالو على الثقه في النفس. في هذه الحلقه غادي نجيبوا اراء من الشارع المغربي كيف ما شفتوا في المقدمه، وغادي نتكلموا على اسباب عدم الثقه في النفس وامتى كيبدا هذا المشكل، وشنو هي الخطوات البسيطه اللي ممكن تساعدنا باش تزيد الثقه عندنا. يلا على بركه الله. كيف ما شفنا الناس ما يقدروش يعبروا على مفهوم الثقه في النفس بالكلمات بشكل اللي يرضيهم، واخا هما كيعرفوا هذا الشعور من الداخل. فالثقه بالنفس هي سلوك عنده علاقه بالمهارات والقدرات ديالنا. هذا الشيء كيعني ان الانسان كيقبل نفسه ويثيق فيها، وعنده شعور باللي هو اللي مسيطر على حياته، انه كيعرف مزيان النقاط ديال القوه ونقاط ديال الضعف، وعنده نظره ايجابيه على نفسه، وانه واضع توقعات واهداف ماشي خياليه ومستحيله لكن واقعيه ويقدر يوصل لها. انه كذلك قادر يتواصل مع الاخرين بجديه وحزم، وقادر يتعامل مع النقد. كيرتبط مصطلح الثقه بالنفس مع مصطلحات كتشابه معاه بحال تقدير النفس والكفاءه الذاتيه. فالثقة بالنفس مرتبطة باحترام الذات. هذا المفهوم اللي بان في الثقافة الغربية على مدار 50 سنة الماضية، ملي كانت عند الآباء والمعلمين فكرة أن تحسين الثقة ديال الأطفال في نفوسهم غادي يؤدي لتحسين الأداء ديالهم في القراية وحياتهم، وكذلك تولي حياتهم ناجحة في المستقبل. وبدا هذا التوجه المسيرة ديالو بنشر أول كتاب سنة 1969 سميتو علم النفس واحترام الذات للعالم في مجال الثقة في النفس ناتانيال براندن، اللي جادل فيه على أن معظم المشكلات العقلية والعاطفية اللي كيواجهوها الناس يمكن تكون راجعة للشعور ديالهم بضعف درجة تقديرهم للذات، الشيء اللي كيقلل كذلك الثقة بالنفس. أما الكفاءة الذاتية فهي كيف ما كيعرفها العالم النفس ألبرت باندورا في الكتاب ديالو نظرية التعلم الاجتماعي اللي تنشر سنة 1977، فكتعني المعتقدات ديال الشخص أو داك الشيء اللي كيصدقه الإنسان على نفسه، على القدرة ديالو أنه يأثر في الأحداث اللي كتوقع في حياته ويتغلب على مواقف ومهمات مختلفة بشكل ناجح. هذه التوقعات أو الفرضيات ممكن الإنسان يبينها عبر خبرة التعلم وملاحظة الذات، وهذه مهمة في كسب الثقة بالنفس. كذلك أكيد أن الثقة في النفس كتلعب دور كبير في مجابهة أعباء الحياة، خصوصا أن هذا العالم مطلوب منا فيه أننا نفرضوا الوجود ديالنا في جميع الميادين، بالأصدقاء، في الأسرة، في ميادين سوق الشغل، وهنا ممكن تصادفنا مواقف مع الآخرين. قبل ما نتكلموا على العلاقات والثقة بالنفس غنمشيو نشوفوا ردود البعض اللي سولناهم واش ملي كيواجهوا الناس كيواجهوهم بالثقة بالنفس أو بدونها. دير شي حاجة وما لقيتوش الله يسامح، ما لقيتش نواجهو بأي طريقة. نقدر نهضر معاه فاس عادي جدا الا كانت من شي حاجه ديالي، اما الا كانت شي حاجه ديال الناس منو ليها. ملي كنواجه اشخاص في الحياه لا بد بالثقه في النفس، لان بالثقه في النفس غادي تبان ضعيف، والمجتمع ديالنا ما كيبغيش الانسان ضعيف. خصك تكون ديما تايق في نفسك وتايق في الله سبحانه وتعالى. ملي كنكون مواجه شي واحد تنواجهو بالثقه ديالي ضروري، لان البشر ماشي كلشي بحال كاين اللي كيدخلك بواحد الطريقه هذه، الا ما كنتيش شايق في راسك تتحقر في هذيك اللحظه. الا واجه بعض الاشخاص غادي نواجههم ثقه في النفس، يعني بيان سيغ مثلا ملي تمشي
دي اشخاص مثلا بغيتي دير شي اونتروتيان ولا تشتغل باش خدمه ولا شي حاجه، خصك تكون عندك واحد الشخصيه واحد الثقه في النفس باش تبريزونتي راسك وباش بزاف د الحوايج. ملي كنواجه الاشخاص كنواجههم بثقه في النفس كبيره بزاف. الا كانت عارف الحق معايا وثقتي في نفسي كبيره بيان سو غادي نواجههم. ملي كنبغي نواجه شي واحد راه كنواجهو بثقه بالنفس، ماشي كنواجهو عشوائيا ولا ثق في نفسي. ملي كتمشي لونتروتيان ضروري ما كيكون عندك واحد شويه ديال الثقه في النفس، ولكن ملي تدخل كدوز شي لونتروتيان ولا شي حاجه ضروري ما كيكون واحد التخوف، ولا كيسولك مثلا شي سؤال وانت كتكون عارفو ما تقدرش تجاوبو. ديك الساعه كتحس بشويه من الثقه بالنفس هابطه شويه. سيتو هي ملي كنكون تايق في راسي راه كنخرج في عيني، ما تايقش في راسي راه ما غاديش تخرج عينيك. اصلا ملي كيكون عندك واحد شويه ديال الشك راه ما يمكنش غادي تخرج عينيك. واش بغات غادي تبغي تقول لهذاك السيد بانني انا راه على حق، فهمتي، وراه بان هادوك ولا انت بانك انت راه ديك الفكره ديالك راه شويه ماشي هادي، غادي تعطي لي زارغومون مزيان وراك انت اصلا تايق في راسك وخرج عينيك. كل شخص غتسولو قدامك واش كيتيق في راسو ملي كيواجه الاخرين، اكيد غادي يجاوبك بدون ما يفكر، لان الجواب نعم سهل بزاف. لكن ماشي كاع الناس عندهم ثقه في نفوسهم، وكاين اللي عنده ثقه مبالغ فيها، والتجربه في المواقف والصعاب هي الكفيله انها تعطينا الجواب الصحيح اللي ربما كيخيب الظن ديال بزاف ديال الناس بنفوسهم. من بين العلامات ديال عدم الثقه بالنفس في التواصل الاجتماعي كنلقاو مثلا الشخص ما كيبغيش يمشي للمناسبات او اللقاءات الاجتماعيه وكيخلق اعذار باش يتجنبها، او ان الواحد كيتعرض للاستغلال من بعض الاشخاص بشكل كبير وهو ما قادرش يرفض الطلب ديالهم بسبب ضعف الشخصيه، او ان الشخص كيحاول يبرر كل المواقف والافعال ديالو الناس حتى ولو ما كانش داير حتى شي خطا. كذلك ملي كيكون الشخص خايف من راي الاخرين فيه ويحاول يرضيهم ولا على حساب التعاسه ديالو هو، وكتلقاه كيتقبل اللومه بشكل مستمر وما كيدافعش على راسو. كتلقى كذلك البعض ما عندهمش ثقه في كلامهم وكيسولوا الاخرين بشكل دائم على المصداقيه ديال كلامهم باش يتحققوا من الصحه ديالو. واش كلامي صحيح ياك فلان؟ ما عندهمش حسم في الكلام ديالهم، وهذا الشيء عنده تاثير سلبي على احترام الذات. كاين اللي كاع تيرفض يمدحوه الناس بسبب عدم الثقه ديالو في نفسه، وكيواجه هذا المديح برد فعل كيتناقض مع احترامه لنفسه، وكيوضع نفسه محط السخريه والاستهزاء، ويبرر هذا الموقف باللي عنده روح الفكاهه غير حيت ما تيقش في راسو من المستوى اللي تعطاه. وراه الثقه ديال الشخص في نفسه اكيد غتكون اسباب. اشنو هما هاد الاسباب اللي كتخلي الشخص يكون تايق في نفسه؟ هذا هو السؤال اللي طرحناه وغنسمعوا الاجابه ونرجعوا معكم. بنادم تيق في راسو وما كيديرش شي حاجه خايبه وكيحدو العمل الدار المقهى ولا الجامع ولا عطا الله ولا الجرده ولا كتاب ولا فهمتيني ولا صافي. الاسباب ديال الثقه في النفس، الاسباب هناك دوافع، كاينه اراده. الله سبحانه وتعالى خلق فينا واحد الاراده وواحد الرغبه اللي كتجعلك تستمر في هذه الحياه، ولا ما كانش ديك الاراده ديك الفطره اللي عطيها لك الله سبحانه وتعالى ما يمكنلكش انك تكون عندك ثقه في النفس. الاسباب اللي كيكونوا ليا الثقه في النفس هي الشخصيه ديالي والمعامله تجاه الاخر، والايمان بالله يكون قوي، والمعامله مع الناس تكون طيبه وحسنه. اسباب ديال الثقه في النفس عاوتاني تجي حتى من الوالدين وداك الشيء، يعني والديك لا رباوك لا واحد الثقه في النفس يعني تقدر تنجح في حياتك من بزاف د الحوايج. يعني ما تكونش عندك واحد المشاكل عائليه ولا شي حاجه اللي كتخليك تكون انطوائي على نفسك ولا تخليك من داك النوع اللي فهمتي تتراكب بوحدو ولا شي حاجه. تنظن بان الثقه في النفس يعني تكون من الصغر، اللي بديتي من هذوك النجاحات الصغيره تيعطيك واحد الثقه في النفس اللي كتخليك تنجح، تخول لك انك تكون يعني بري النجاحات الكبيره وداك الشيء. يعني حتى ديك كلها تعتبر ثقه في النفس الحمد لله، والثقه في الله سبحانه وتعالى هي كل شيء. السبب اللي كتخليني نثق في نفسي هي بحال مثلا الميدان اللي كنخدم فيه، كل ما كنت تثق في نفسي ما نخدمش فيه. والثقه هي كتخليني نتعامل، كتخلي المعامله، كتخلي بزاف ديال الحوايج ايجابيه.
الصراحه ملي كتكون شايق في راسك كتكون بسيشيكمون مرتاح بخير، ما خاصك حتى شي حاجه، ما عندك حتى شي مشكل. ملي كتفقد الثقه ديالك كتكون شي حاجه مبرصطاك، عندك شي مشكل في العائله، في القرايه، في الزنقه، ما عرفتش غادي المقاطعه بعدا غير في شي بلاصه. اصلا ملي كتكون مع شي واحد سوبيريور بعدا كتفقد الثقه ديالك. هادشي اللي كيبان لي انا. بينت الابحاث باللي اسباب الثقه في النفس كثيره ومتنوعه ومبنيه على التجارب اللي كيصادفها الشخص في حياته واللي كتاثر بشكل ايجابي على الصحه ديالو النفسيه وعلى التطور الوظيفي ديالو والتفاعل ديالو مع المجتمع. من بين هذه الاسباب كنلقاو التنشئه الاجتماعيه ديال الشخص من الطفوله ديالو في كل المراحل ديالها. فكنلقاو مثلا الاطفال اللي كانوا كيتلقاو تشجيع من الاباء والمدرسين والمجتمع ككل ملي كيعبروا على الاراء ديالهم، عادة ما كيتمتعوا بهذه الميزه ديال الثقه في النفس. وكذلك في التعليم ديالهم كانت فيه مرونه وما كانش ضغط وكانت عندهم حريه في الاختيار والتعبير على الرغبات ديالهم. كاين كذلك عامل اخر هو عامل الجينات والطبع ديال الانسان، حيث بينت الدراسات ان الثقه في النفس عندها علاقه بالتركيبه الجينيه للشخص اللي كتاثر على الكميه ديال المواد الكيميائيه اللي يا اما كترفع من الثقه في النفس او كتهبط من مستوى هذه الثقه، لان جزء كبير من العوامل اللي كتساعد على بناء الثقه في النفس موجود في الدماغ من اليوم اللي كيزداد الانسان. وهذه الاختلافات الجينيه اللي ذكرناها كتاثر في هرمونات الجسم بحال هرمون السيروتونين اللي هو كيلعب دور الناقل العصبي مرتبط بالسعاده ديال الانسان، وبحال هرمون اوكسيتوسين حتى هو عنده علاقه بالسعاده ديال الانسان. وبينات بعض الدراسات ان من 25% حتى 50% من السمات الشخصيه اللي عندها علاقه بالثقه كنورثوها من الاباء او الامهات ديالنا. وكذلك الطبع ديال الانسان ممكن ياثر على الثقه في النفس، لان الطبع ديالنا كيأثر في السلوك ديالنا. كاين اللي من طبعه متهور ما كيخافش او موقد من صغره قافز كيف ما كنقولوا، عكس اللي كيكون متردد او مرخي او خايف من المغامره. كاين كذلك اسباب خارجيه اللي كتخلي الواحد تكون عنده ثقه في النفس، بحال المواقف اللي كيعيشها الشخص في التفاعل ديالو مع الاخرين، انه دائما كيسمع عباره تشجيع من الاصدقاء ديالو، من الاهل، من المسؤولين في العمل او الوظيفه ديالو. لما كتكون كذلك العلاقات الشخصيه ديالو ناجحه او كما كنقولوا عنده الزهر فين ما حط يديه، كذلك الشخص اللي ما كيعيش الظروف صعيبه بحال الفقر او المرض او البطاله كيكون تايق في نفسه. لكن هذه ملي كيدوز منها الانسان النجاح ممكن تكون كذلك سبب زياده الثقه في النفس. اسباب اخرى للثقه في النفس ممكن تكون المستوى التعليمي اللي كيزيد التقدير ديال الذات، وكما شفنا ان تقدير الذات عامل مهم في الثقه بالنفس. وكذلك النجاح المهني لما كيكون الشخص في الوظيفه اللي كتعجبه وكيعطي فيها وكيترقى فيها، يثبت فيها المستوى ديال المهارات ديالو. بزاف ديال العوامل اللي كتخلي الشخص ياخذ الثقه في النفس او يفقدها. ممكن غير الشكل ديال الجسم ديال الانسان يمكن سبب في فقدان الثقه او المظهر ديالو، اللوك كما كنقولوا، والنظافه ديالو. خلينا نسمعوا اراء الناس على المواقف او العوامل اللي كتخلينا ناخذوا الثقه في النفس او نفقدوها، ونعطيكم من بعد خطوات عمليه كيفاش ممكن تزيد او تزيدي الثقه في نفسك. كتكون الثقه في النفس زايده ملي كتشوف شي حوايج كتعجبك وشي حوايج اللي كتخليك انك تثق في نفسك، بحال دابا مثلا المجتمع ديالك كيشجعك، كتشوف اصدقاء ديالك وصلوا لشي مراتب، هذوك كيجعلوك انك تثق في نفسك وتكمل وتبقى مستمر. الوقت اللي كنكون فيه الثقه اللي كتكون الثقه ديال النفس مرتاح فيها هو ملي كنكون طبيعي في دماغي، كنكون نورمال، ما معصب ما والو، ما منير فيه ما حتى حاجه. الوقت الاخر اللي ما كتكونش عندي الثقه فيه في النفس كنقدر نكون موتر، نقدر نكون معصب، نقدر يكون بزاف ديال العوامل. كتكون عندي الثقه في النفس مزيانه الا كنت متيقن من واحد الحاجه، عارف انها صحيحه، انني ما غلطتش فيها، فهمتي؟ كتكون الثقه في النفس كبيره بزاف. الا كنت عارف هذيك ملي ما كتكونش عندي ثقه في النفس كتكون ديك الحاجه اللي غندير غلطه وما تيقش فيها انا بزاف 100%، كتكون راه ثقه شويه قليله. تنكون ما تيقش في راسي مثلا، الا بالنسبه لي انا وبالنسبه للكارير ديالي فنقدر نكون ما تيقش في راسي، الا عرفت راسي بلي انا بعيد على طريق الله سبحانه وتعالى، فنقدر ندخل في شي حاجه اللي تقدر ما تيسرش ليا ولا شي حاجه نقدر نخفق فيها ولا شي حاجه، يعني كتكون عندك قليله واحد الثقه في النفس. ايوا هادشي اللي كاين.
انت ما كتكونش عندي ثقه في النفس الوقت اللي كتكون شي حاجه ما قالتش عليها انا بعداك شخصيا، فهمتي؟ ما قالتش عليها ديك الساعه ما كتكونش عندي ثقه في النفس ونقدر نبعد عليها كاع. كناخذ الثقه بالنفس، انا بعدا شخصيا كناخذها من والديا، من صحابي، الناس اللي كيشجعوني، من راسي، شنو عندي انا في المكتسبات ديالي، وقتاش وقتاش كنفقدوا الثقه في النفس. الا مثلا حسيت بشي حاجه ماشي طبيعيه، ولا مثلا هانك شي شخص ولا شي حاجه، يعني نورمالمون كتزعزع، ماشي كتفقدها كامله، مي كتزعزع احيانا. النقص او انعدام الثقه في النفس ممكن يكون عند الانسان، وهذا الشيء كيكون نابع من تجارب مختلفه كما شفناها من قبل، عندها علاقه بالبيئه اللي كبر فيها او مازال عايش فيها، او علاقات فاشله مع الاصدقاء او الاهل او شريك الحياه، او الطريقه اللي كيتعامل بها الانسان مع نفسه ويشوف بها نفسه. كاين اللي كيلوم نفسه ويعامل نفسه بقسوه، كذلك كاين اللي الخوف من الفشل فقد له الثقه في النفس، وزيد من العوامل. وباش نساعدوا ريوسنا ونزيدوا الثقه ديالنا في ريوسنا، اول حاجه هي خاصنا نتعرفوا على نقاط القوه اللي عندنا ونخدموا عليها اكثر ونأكدوا عليها. خاصنا نكافئوا نفوسنا على اي انجاز او اي نجاح حققناه ولو بسيط، ونحسوا نفوسنا بقيمتها وراء كل مجهود او اي تقدم كنحققوه. ولا تعثرنا وجات شي عقبه قدامنا، نحاولوا نعاملوا نفوسنا بلطف، ونحاولوا كذلك ما نبقاوش نتكلموا غير على ذاك الفشل اللي وقعنا فيه، لكن نساو ونحاولوا مره اخرى، نحاولوا نوضعوا اهداف واقعيه قدامنا اللي نقدروا نحققوها، ماشي اللي يستحيل نجزوها وباين علينا غنفقدوا الثقه في روسنا من الاول. ما نتوقعوش الكمال في كل جانب من جوانب حياتنا، نديروا في بالنا ان التجارب السلبيه اللي داز من قبل في حياتنا ماشي هي اللي غتمني علينا المستقبل، لكن نطويو في ريوسنا الصفحه القديمه ونبداو صفحه جديده. خاصنا نعبروا على المشاعر والمعتقدات والاحتياجات ديالنا بشكل مباشر بدون ما نخافوا من راي الاخرين، لكن يكون هذا الشيء اكيد باحترام وبتقدير الاراء وحريه الاخرين. نتعلموا كذلك نقولوا لا ملي يكون شي طلب ماشي معقول كيتطلب منا، حيت نعم كل وقت كيهدم لنا ثقتنا بنفوسنا. نتمنى ان هذه الخطوات تفيدكم في حياتكم وتكون سبب نجاح بالنسبه لكم. حلقتنا الثالث، قبل ما تخرج ما تنساش تكتب لك تعليق على الموضوع وشنو الراي ديالك فيه، ونتلاقاو في حلقه جديده وموضوع جديد على قناتكم. وقبل ما تخرج، الا كنتي ليك هذه اول مره كتزور القناه، ممكن تعمل اشتراك وتفعل الجرس باش توصل دائما بالجديد.